الله كمان بعدي بنتي بقالها آخر سمشات راح تسوي، بقال اثنين، ها. جدي تريد برجرات سمك. يا ما عندنا. ها. جفوت، ما عندنا سمك. جفوت، هو ما عندنا سمك. هذا وجدتي قال اريد مرقة سمك وسوت له بيبيتي. تولي بيبي. الله كمان وعسمت وشغل من كل مالك بيبيتي وتشوي. بابا هنا بالبيت. قلي قاعد تسوي قلي سمك. واو. بابا ابني. قولي بعدين اروح وياك نصور الحيوان هذا. هذا الحيوان. واو. الله. ها، كافي تصوير. هسه هاي شو سوت؟ بس بس بس. هذا جدي. جدي هذا. هذا جدي. جدي هذا. الله يقول. هاي بيبيتي وجدي هنا. والله. والله. هاي هنا. قاعد يسوون. هلا هنا. قاعد يسوون مرقة. مرقة سمك. هذا هو. بيها كزبور. وتمن وكزبور. وبيها هاي بيبيتي. قاعد تحمس. وبيبيتي قاعد تحمس وجدي قاعد. تحمس على النار. ايه قاعد تحمس على النار. اي والله قاعد تحمس على النار. ومسوي عندها منقلة من طين. ايه ويبست. هسه راح تشتغل بالثوم. ايه راح تشتغل بالثوم باعو. تدق الثوم وتطلع قشوره. ايه. وتحط وياه لومي بصره. اي والله لومي بصره. بس هذا سمك جفوت. اي والله. ما عندنا سمك. سمك ما عندنا، ناس فقراء. اي والله. لا ان شاء الله الفقير الله. هو صحيح الفقير الله، ولكن الله رزاق. بعد وين بعد شلون؟ اي. بني ادم؟ شلون عندنا؟ ما عندنا احنا سمك. بس وش المرقة؟ هاي المرقة يحتاج لها مثلا الى مثلا هامور. لو شانقة كبيرة. لا شانقة لا هامور يحتاج لها. احسنت احسنت احسنت. والله. تكون المرقة تصير مثلا بيها لحمة. واخريدك. نعم. باع الجدور. هسه راح تخلي الكركم، هاي بهارات. واو. بهارات السمك خاصة. هاي بهارات السمك خاصة من خاصة. أحسن. قاعد تحمس هسه بيبي، حطت ماي. هاي البهارات جابتها ام ثائر. ايه. ام ثائر مرة خيرة وطيبة وقاعد تسوي مرقة. اي والله من ايدها. من ايدها الطيبة. ايه. من ايدها الطيبة. من غيرها ما يصير، مو حلو. صحيح؟ صحيح. ايه. فاحنا اذا ما نسوي هي ايدها بالمرقة، المرقة تصير مو حلوة. ايه. هسه خلت المعجون. ايه بعد معجون. هذا. قاعد تخلي من ايدها الحلوة بيبيتي. قاعد تحمس المرق. ايه. هسه هذا بالسمك. ايه. لو بعد السمك. هسه بيبي بيبي هسه هم بالقدر من يتقطع اصوركم. يلا. واو واو. اي. ها من ايد بيبيتي الطيبة. دخان النار. هذا دخان النار حلو. حلو لأن مرقة يسوونها على الحطب. اي والله. وهي متعودة تسوي المرقة على الحطب. اي متعودة بيبيتي. مرقة هاي. هاي مرقة الديرة. اي والله. اي نعم مال قبل. اي. اي والله هاي. وتخبز هي. باعوا. هاي تخبز بيبيتي هاي. باعوا قاعد احنا. بيتك هم تخبز على الحطب، ما تسوي الخبز يعني خبز بالتنور، هي تخبز. ايه حلو. تخبز على التنور، تخبز على التنور. يباعوا يبيت سوت قولي هذا عاشت السمك. باعوا. ايدها. عاشت ايدها بيبي. اي نعم، على هاي المرقه الطيبه. باعوا هذا السمك الحلو. اي نعم، هذا السمك. هذا. والله حكيش عدل. هذا جدي. باع النار شلون حلوه. إيه. صور صور النار، صور النار. باعوا. ها شوي. اقطع. هاي بيبيتي. مو حلو. يمه. كافي. باعوا هسه بيبيتي قاعد تسوي ثوم. باعوا باع الحطب يمها، حاطة صندوق وحطب، وهاي قاعد تحمس بيبيتي. باع بعد قد حطت ماي. باع. يلا ودي. وين؟